توا يا جماعة باش نعملو exercice نلقاو فيه ال minimum نتاع التابلو ونافيشيوه على l'écran. نقولو عندنا تابلو كيف هذا اللي قاعدين تراو فيه نوامر. اخترت باش يكون فيه 3 5 6 2 6 1 exemple. باهي، اول حاجة باش نحطو اول case اللي هي فيها numéro 3، نفترضوا اللي هي فيها ال minimum. اش معناتها؟ يعني نقول اللي ال case الاولانية هي ال minimum، هي اصغر وحده في التابلو، نفترض اللي هي اصغر وحده، ونحطها في variable اسمها MN، ونبدا نباركوري في التابلو نتاعي وانا ماشي. كل مرة نوصل ل case جديدة نكومباريها بال minimum القديم. اش معناتها نكومباريها بال minimum القديم؟ نشوف 5، انا في ال case الثانية فيها 5، نشوف 5 est-ce que 5 اصغر من 3؟ لا، 5 ما هوش اصغر من 3، donc نكمل نمشي على روحي نوصل للي من بعدها. في ال position 3 اش عندي؟ عندي 6. 6 يا اخي اصغر من 3 هو؟ لا. اللي من بعدها في ال position 4 عندي 2. 2 يا اخي اصغر من 3، اصغر من ال minimum؟ اي اصغر من ال minimum. شنو نعمل وقتها في الحالة هذيك؟ نشد ال deux ذيك ونردو هو ال minimum. اش معناتها بلغه اخرى؟ ال variable اللي عندي انا MN في الحالة ذي هي وقتها تاخذ T de i جديد، donc ولي عندي minimum جديد اللي هو ال deux. بعد ما ولا عندي minimum جديد نكمل الخدمة على روحي، نمشي نشوف الستة. 6 أصغر من ال minimum الجديد اللي ولا عندي اللي هو 2، 6 أصغر من 2؟ لا، كمل على روحي. الواحد أصغر من 2؟ أيه الواحد أصغر من 2. شنيا نعمل؟ ال minimum ال variable هذيك MN تاخذ الواحد. donc لهنا كملت ال parcours نتاعي وال MN قعد فيها ال minimum. باهي، بعد ما فهمنا ال principe ناخذو الكود. باهي، انا عندي fonction على خاطرها باش ترجع résultat برك اسمها min، باش ترجع لي minimum، وال minimum شنو هو؟ entier، donc نحط entier. Minimum تاع شنو؟ تاع tableau، donc لازم ندخل ال tableau وال taille نتاعو entier. باش نعمل begin end، باش نعمل ال variable MN اللي حكيت لكم عليه اللي هي entier. MN هذه منين باش تبدا؟ قلنا باش تاخذ من الاول ال case الاولاني بالكل نتاع ال tableau T de 1. باهي، في الاخر بالكل انا نحب min باش تاخذ MN، على خاطر MN هي باش ترجع لي ال résultat. اي اما قبل هذاش باش نعمل؟ انا باش نباركوري التابلو نتاعي كيف ما كنت نوري فيكم to end do begin end، باش نبدا نباركوري التابلو وكل مرة باش نقارن ال T de i نتاعي بال MN. If T de i اصغر من MN، اذا كان هي اصغر من ال minimum القديم اللي عندي شنو نعمل؟ تولي هي ال minimum. Donc T de i اذا كان اصغر من MN، MN تولي T de i. هذا الشيء اللي كنت قاعد نقول فيه. باهي، استعملنا compteur i لازم نديكلاري، c'est bon، كل شيء امريكا. كان نجي لهنا نعمل writeln le minimum est égal ونعيط ال min TN وسكرنا les parenthèses نتاعنا. نمشي نجرب انا 5، باش نحط لهنا؟ نقولو حطيت 1 2 3 4 5، minimum تاعي 1. ايه كي نحط انا 7 2 3 5 1 16 19 8، donc حطيت 7 taille تاع التابلو، حطيت النوامر هذوما الكل في التابلو، خرج ال minimum 1 اللي هو لهنا. Donc يا جماعة ال fonction تاعنا تمشي جوها أحلى جو. باهي، عندي remarque صغيرة لهنا، boucle for نجم نردها تبدا ب2. علاش؟ خاطر انا MN نحط فيها T de 1 ولا، donc زيد باش نقعد نقارن في T de 1 بروحها، donc نجم direct نبدا نقارن من ال case الثانية اللي هي باش ترجع لي نفس ال résultat. Donc اذا كان نحط لهنا 1 2 3 4 5 نفس الشيء باش ترجع لي ال minimum، على خاطر 1 ذيا زيد باش نقارنها بال 1 ذيا، خاطر انا ال MN déjà نحط فيها في T de 1 اللي هي ال case الاولانية، donc نمشي نبدا نقارن من الثانية وانا ماشي، donc ماهيش باش تفرق في ال résultat، ما juste حبيت نعملها remarque. وتنحط لكم الكود في ال description نتاع الفيديو، متنساوش تبعثوا لصحابكم باش يزيدوا يستنفعوا كيفكم.